ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج اسرار وفوائد. النهاردة في اسرار وفوائد هنتكلم عن أهم دواء في الأدوية الطبيعية، أقدم دواء في الأدوية الطبيعية. النهاردة حلقتنا عن الخل. عاوزين نعرف قصة الخل بقى من ألف الألياء. الدراسات آخر الحلقة إن شاء الله، خليكم معايا لغاية آخر الحلقة، اوعى تقفل الحلقة، آخرها أهم من أولها. هعلمك إزاي أنا باخد الخل كل يوم، وإزاي اللي أنت تستخدم الخل قبل ال3 وجبات عشان بطنك تتمسح، ميبقاش عندك كرش خالص إن شاء الله، والطريقة المثلى في ذلك والدراسات المعمولة عن الخل بالتفصيل. طيب، الخل ده بيطلع منين او ايه قصته؟ احنا في عندنا حمض اسمه حمض الخليك. حمض الخليك ده هو المخفف، هو الخل. حمض الخليك المخفف هو الخل. ممكن يبقى موجود من قصب السكر زي معظمه اللي موجود في الاسواق، ممكن يتعمل من التمر. عشان كده الرسول عليه الصلاة والسلام في حديثه الصحيح قال: نعمل إدام الخل. كلمة إدام، هو قال نعمل إدام الخل. كلمة إدام، الإدام ده يا جماعة اللي هو الغموس. يعني إما أنت تجيب كده العيش وتعمله كده ودن أرنب وتحطه في الطحينة وتحطه في العسل وتحطه في الفول. العسل والفول والطحينة والخل دول احنا بنسموهم إدام، اللي هو الغموس يعني بمعنى صح. فالرسول عليه الصلاة والسلام بيقول لك إن أجمل شيء وأصح شيء والشيء الجميل اللي انت المفروض اللي انت تستخدمه كإدام هو مين؟ هو الخل. طيب، إذا الخل ممكن يتعمل من التمر، قلنا عشان كده الرسول عليه الصلاة والسلام وصفه لأنه شافه في البيئة بتاعته. ممكن يتعمل من العنب، ممكن يتعمل من التفاح، وده أهمهم وأجملهم وأصحهم، عن طريقة عملية اسمها عملية التخمير. في حاجة تانية اسمها المخلل. المخلل ده ملوش علاقة بالخل. المخلل ده عبارة عن ان اللي احنا بنجيب الخضروات نحط عليها مية وملح وبنقفلها، وعن طريق اللي هي البكتيريا الحميدة بتقوم المية والملح والخضروات دي تطلع مية طعمها قريب من الخل، فعشان كده سموا التركيبة دي مخلل، نسبة للايه؟ للطعم القريب من طعم الايه؟ من طعم الخل. الخل انا بعتبره واحد من اهم الادويه على الاطلاق. هو طبعا زي ما احنا قلنا هو اهمها وايه واقدمها. ليه؟ لانه اقوى او اكتر او اقدم دواء استخدم كمقوي عام. انت لما يكون عندك ضعف عام ما تروحش تطلع تجري بقى على الصيدليه تجيب فيتامينات، لا، اطلع اجري على السوبر ماركت او محل الاغذيه الصحيه هات خل تفاح. ليه؟ لان انت بسبب الضغط العصبي وبسبب التوتر وبسبب المسكنات وبسبب جرثومة المعدة، كل دي الأسباب، والهرمونات، كل دي أسباب ممكن، بعض الهرمونات طبعا مش كلها، كل دي أسباب ممكن تقلل من حمض المعدة. حمض المعدة ما بيقل، حمض المعدة ده وظيفته اللي هو يستخلص لك الكالسيوم، وظيفته اللي هو يستخلص لك الحديد من أكلك، وظيفته اللي هو يحلل لك البروتين اللي انت بتاكله لأحماض أمينية. يعني انت اكلت حتة لحمة
عشان تهضم حته اللحمه دي لاحماض امينيه، وبعدين بعد كده الاحماض الامينيه دي تروح لجسمك، وجسمك ياخد الاحماض الامينيه بقى يبني بيها هرمونات زي هرمونات الغده الدرقيه، يبني بيها لحم عضلاتك وغيره. بيحتاج اللي هو يفكك الاحماض الامينيه دي الاول. مين اللي بيساعد الجسم في القصه دي؟ الحمض بتاع المعده. فلو حمض المعده ضعف بسبب كبر السن، بسبب الامراض اللي احنا قلنا عليها دي، بسبب التوتر والضغط العصبي، بيبتدي الحمض يقل، فيبتدي العمليه دي تقل. مين اللي بيقوي القصه دي بقى؟ خل التفاح. فاول استخدام لخل التفاح اللي هو مقوى عام، قبل ما نتكلم على الدراسات طبعا احنا هنتكلم عن 24 مرض، 32 بحث، 70 تاثير ايجابي للجسم، زي ما هنشرح ان شاء الله في الدراسات بتاعتنا زي ما احنا متعودين. خلي بالكم حلقه النهارده من اجمل واهم الحلقات اللي ممكن تعرفها في حياتك، دي من اساسيات الحياه، زي ما احنا قلنا زي حلقه ازاي تستحمى كده اللي هي من اساسيات الحياه. فحط دي في حلقه اساسيات الحياه يعني. طيب الناس اللي بيعملوا النظام الكيتوني ما ينفعش يعملوا حميه الكيتو ابدا الا وفيها خل تفاح. ليه؟ اللي بيعمل حميه الكيتو ده، حميه الكيتو دي عباره عن ايه يا جماعه؟ عن نظام غذائي 70% منه دهون، 20% منه بروتين، ومن 5 ل 10% نشويات. فانت بتتكلم عن نظام غذائي دسم، نظام غذائي دسم، هتاكل دهون كتير. فمفيش شيء هيخلي جسمك او جهازك الهضمي يقدر يهضم الدهون الا الخل. فلذلك ما ينفعش حد بيعمل حمية الكيتو الا لازم خل التفاح معاه، بجانب كمان ان خل التفاح شوية بيقلل من الريحة اللي بتكون بتاعة الاسيتون في الفم اللي بتكون مصاحبة للنظام الكيتو اللي بتضايق بعض الناس يعني. بس الاهم عندي ان انت لازم تستخدم حمية الكيتو عشان ما تجيش اول يومين تعمل حمية الكيتو جهازك الهضمي يتعب وما تقدرش تتحمله. ده بنشوفه كتير جدا، لذلك احنا بنحفظ المرضى اللي بيجوا لنا اما بنعلمهم النظام الكيتوني لازم خلي التفاح في الموضوع، وعشان كمان دوره في علاج الامراض زي ما هنحكي النهارده. ولكن هو في الاساس في الحميه بتاعه الكيتو عشان اقدر اهضم الاكل الكيتوني. الاكل الكيتوني ده محتاج جهاز هضمي بصحه يعني، بصحه وعافيه. لان على قد حمض المعده على قد ما انت بتنتج السائل المراري. كل ما حمض المعده يزيد او يكون في معدله الطبيعي، كل ما افراز برضه السائل المراري قصاده يكون في معدله الطبيعي في الجهاز الهضمي، فبالتالي ما يحصلش ضعف في هضم الايه، في هضم الدهون. لان زي ما انتم عارفين وزي ما احنا حفظناكم بقى ان السائل المراري ده وظيفته هضم الدهون فين؟ في الجهاز الهضمي، مع طبعا الافرازات بتاعه الايه، البنكرياس. طيب انا عاوزك اللي انت تجرب كده انت والعيال تعملوا تجربه ظريفه جدا. تجيبوا عظمه فرخه ولا عظمه بقره وتحطها في ميه وخل وشوفوا هيحصل ايه. هتلاقي العظمه دي مع الوقت اتحولت لسفنجه. تخيل الخل اكل العظمه وحولها لسفنجه. طيب وده مهم في ايه بقى في الكلام بتاعنا النهارده؟ ان الخل لما انت بتشربه بيمنع التكلس، بيمنع ان الكالسيوم يروح في المكان اللي المفروض اللي هو ما يروحش فيه. يعني الكالسيوم ما يترسبش على المراره بقى ويعمل حصوه على المراره، هو ده مكان غير طبيعي للتكلس. الكالسيوم ما يروحش على العين ويعمل مشاكل في العين. الكالسيوم ما يروحش على الشرايين ويعمل تصلب في الشرايين. احنا قلنا وحفظناكم ان تصلب الشرايين جزء كبير جدا من تشريح الشريان المتصلب هو الكالسيوم. كالسيوم مع دهون مع صديد قلنا مع تليف. الكالسيوم ما يروحش على الكلى ويعمل حصوة على الكلى. الكالسيوم ما يروحش على كعب الرجل ويعمل شوكة عظمية. كل ده معناه انت عندك نقص في الكالسيوم، يبقى عندك مرض من الامراض اللي احنا قلناها دي. لازم انت كده مقصر في حق نفسك اللي انت عندك اضطراب في الكالسيوم وعندك اضطراب في خل التفاح يعني، او اللي انت ما بتاكلش خل التفاح او ما بتاخدش خل التفاح بانتظام في اكلك. الكالسيوم الاخر لما بيحصل فيه اضطراب بيعمل تشنجات في العضلات. كل دي اعراض يا جماعه اضطراب الكالسيوم. الكالسيوم لما بيحصل فيه اضطراب بيحصل التنميل والحرقان والتهاب الاعصاب الشديد، الصداع، مشاكل واضطرابات البوتاسيوم مرتبطه كمان باللي انت عندك ضعف في الحموضه بتاعه جسمك وزياده في القلويه واضطراب في الحموضه والقلويه بتاعه جسمك، زي ارتفاع ضغط الدم، الاجهاد والتعب والكسل المزمن. ما انت هتاخد خل موضوع الاجهاد ده ينتهي تماما. انا عاوز اقول لك على نقطه. اما انت تاخد الخل قبل الاكل زي ما احنا هنوريكم النهارده في الحلقه،
اما تيجي تاكل مهما كانت الاكله دسمه زي الاغذيه بتاعه النظام الكيتوني، لا يمكن. انت بتاكل والله مفيش هضم ايه بس، معده حديد اقسم بالله، تجرش اللي ما يتجرش يعني. معده حديد حديد، عاوز تخلي معدتك حديد، مفيش انتفاخ، مفيش تعب، مفيش كرش بقى زي ما نشرح النهارده عليكم على خل التفاح، اول دواء البشريه عرفته. الكسل والاجهاد والتعب المزمن، اضطراب ضربات القلب، الامساك طبعا المزمن. عاوزك تتعلم حاجه برضو مهمه جدا في خل التفاح، ان خل التفاح برضو مهم جدا لاطفالك الصغيرين، عشان خاطر لو بيحصل لهم ارتفاع في درجه الحراره، لما تيجي تعمل لهم كمادات، اعمل لهم كمادات بالخل وهي منشور عنها دراسه. هات بدل لما تعمل كمادات بالميه الساقعه، احسن كمادات الخل سحر. ويا سلام يا سلام، سلم لو الخل بقى كمان شربته لهم، لان الخل بيرفع المناعه. فيبقى انت عملت له كمادات بالخل والميه عشان خاطر اللي انت تخفض درجه حرارته، وفي نفس الوقت كمان اللي انت تقوي مناعته، اللي انت تشربه الايه في البرد. مهم جدا يا جماعه، ما واحد يبقى عنده برد لازم يشرب ليمون، ومع الليمون طبعا خل التفاح. طيب احنا عندنا دراسات بتتكلم، قلنا 24 مرض في 32 بحث و70 تاثير ايجابي للجسم. الدراسات اللي اتعملت واكتب معايا الكلام ده مهم، الكلام ده جميل جدا ومهم جدا، اساسيات الحياه. الدراسه الاولى هي بتاعه ارتفاع سكر الدم وارتفاع دهون الدم. في 30 ابريل 2017 اتنشرت دراسه في ايران. والله ايران، انا مكسوف من كميه الدراسات اللي عمال بقول 12 دراسه في ايران، 12 دراسه في ايران. مش عارف يعني، مش عارف امتى هقول 12 دراسه في مصر. ما بقولهاش كتير، بس في الحلقات بتاعتي قلت كلمه 12 دراسه في ايران كتير قوي قوي، لدرجه ان انا يعني مش عاوز اكون منصف ومش عاوز اجيب الدراسات، مش لا يمكن. ما يعني نغير بقى شويه، ودي غير يا جماعه يعني، مش حاجه تانية عشان ما حدش يفهمنا غلط. يعني 12 دراسه في ايران في 30 ابريل 2017 بتتكلم ان الخل بيقلل السكر الفاطر، وكمان بيقلل الانسولين. انت تعرف يعني ايه الخل بيقلل الانسولين؟ يعني انت اما تاكل مش هتزيد في الوزن. ما هو الانسولين يا جماعه من الهرمونات اللي بتزيد في الوزن، وانا بتغاظ جدا من المرضى اللي بيبقوا جايين عندي يتعالجوا من السمنه، وتلاقيهم جايب لي تحليل، هو جاي تحليل الغده الدرقيه. يا عم مين اللي قال لك ان الهرمون الغده الدرقيه بس اضطرابه هو اللي بيعمل سمنه؟ اضطراب هرمون الغده الدرقيه او قصور الغده الدرقيه واحد من الهرمونات الكتير. انا كنت عملت حلقه عن 9 هرمونات، ب3 منهم بيتخنوا و6 بيخسسوا. شوفها في علامه الاي هتلاقيها موجوده، ادخل على الحلقه دي وشوفها يعني. وكان في هرمونات اكتر، بس انا من طبعي بحاول على قد ما بقدر الم ليله يعني. المهم اتنشرت دراسه في ايران ان خل التفاح ده مهم جدا في تخفيض الايه؟ في تخفيض الانسولين وتخفيض السكر الفاطر. يعني انا اما هاخد خل تفاح قبل الاكل بانتظام، ما ينفعش بقى اكون مريض سكر ما اعرفش المعلومه دي، اللي انا ما ينفعش اكل ابدا الا لازم خل التفاح الاول. عارف انت ما ينفعش تاكل لما اخد حقنه الانسولين الاول، لا احنا عاوزين ما ينفعش تاكل الا لما تاخد خل تفاح الاول، لانه يمنع ارتفاع السكر ايه بعد الاكل. 12 دراسه قلنا في ايران 30 ابريل 2017 بتؤكد ان خل التفاح فعال جدا في علاج السكر اللي هو الايه؟ السكر الفاطر. في 30 سبتمبر 2019 12 دراسه في ايران برضه. معلش، لو انت من الناس اللي ما بيحبوش ايران، العلم ما فيش فيه حب وكره يعني. العلم ما فيش فيه بلاد، العلم فيه علماء بس. 12 دراسه في ايران ان الخل مش بيمنع ارتفاع السكر في الدم بس، ده كمان ده بيمنع ارتفاع دهون الدم الضاره. يعني بيمنع ارتفاع الكوليسترول الضار، اللي هو الكوليسترول اللي هو الواطي، اللي عاوزينه دايما يفضل واطي. حفظنا لكم بقى ان الكوليسترول نوعين: منخفض الكثافه، احنا عاوزينه هو منخفض واطي، عاوزينه يفضل ايه؟ واطي. وعالي الكثافه اللي هو الاتش دي ال عالي، عاوزينه دايما يفضل عالي. فاحنا عاوزين دايما الواطي يفضل واطي والعالي يفضل ايه؟ عالي. اللي بيعمل كده مين؟ خل التفاح. الدراسه دي 12 فين؟ في 30 سبتمبر 2019 في ايران. ده مش بس كده، كمان في الدراسه الجميله دي الجماعه الايرانيين قاسوا ماده في الدم اسمها هوموسيستين.
المادة دي بتعمل تصلب في الشرايين زيها زي الكوليسترول بالظبط. وجدوا بقى ان خل التفاح مش بس بيعالج ارتفاع الكوليسترول الدم الضار، لا ده كمان بينزل الهوموسيستاين كمان، وبيساعد في علاج تصلب الشرايين. واحنا لسه قايلين اللي هو بيمنع التكلس. هي ده قلنا التشريح بتاع الايه الشريان الايه المتكلس. اي حد عنده تصلب الشرايين بس هتجح طب كده لازم ياخد. والله العظيم لو عملت الموضوع ده لا هترتاح راحه. الناس يا عيني اللي بتاكل ونفسها بيتكتم، يا عيني عندهم تصلب شرايين، من ضمن الاعراض اللي بتحصل له لو اكل شويه، ومش عاوز اقول تقل في الاكل، يعني لو اكل شويه بعد الاكل بيحس ان روحه هتطلع من النفس مكتوم وتقل في جنبه الشمال وفي قلبه، روحه هتطلع. اعملها مره والله هتحس بفرق وراحه، هتدعي لي دعاء ماله حل. اعملها مره هتحس بفرق وراحه غير عادي. يا جماعه بتوع ايران بيقول لك اهو. طبعا الهوموسيستاين دي ليها طريقه يا جماعه في الارتفاع، طبعا بتتحلل في الدم زي ما احنا بنحلل الانسولين والسكر والسيبوبتايد والحاجات دي كلها. بنحلل برضه في ماده اسمها هوموسيستاين، بتروح المعمل تقول انا عاوز اعمل هوموسيستاين، بننزلها. اغلب الدكاتره عارفين المعلومه دي، باللي احنا بندي المجموعه بتاعه فيتامين ب 12 بتساعد برضه في علاج ارتفاع الهوموسيستاين، زي الحقن المشهوره بتاعه اللي هي الحقن الحمراء بتاعه الفيتامين. يعني مش عاوزين نقول اسماء تجاريه او نقول اسماء تجاريه، انا بحب البايوفيت، يبقى خدوا البايوفيت مره في الاسبوع يا جماعه يلا عندكم تصلب في الشرايين. طيب رقم 3، الدراسه اتعملت في 30 نوفمبر 2001 الحمد لله في اليابان مش في ايران. ان خل التفاح طبعا بيعالج ارتفاع ضغط الدم علاج جذري من المنشأ. ارتفاع ضغط الدم ده وانا كنت عملت حلقه عنه مطوله، هتشوفها في الاي، خش شوف الحلقه بص هنقعد نحكي فيها. اللي عنده ضغط دم لازم يعرف الحلقه دي ويعرف اساسياتها ويجيب ورقه وقلم ويدون عشان يخلص من الضغط وينتهي. اللي الخل التفاح بينزل المواد اللي بتطلع من الكلى او الهرمونات اللي بتطلع من الكلى اللي بتعمل ارتفاع في ضغط الدم. زي مين؟ زي الدواء المشهور خالص. احنا عندنا دواء مشهور خالص للكلى اسمه كابوتين. الدواء ده بينزل ضغط الدم. هو الخل بيعمل نفس التأثير الجيد بتاع الايه؟ بتاع الكابوتين، عن طريق اللي هو بيقوي الكليتين وبينظم ضغط الدم عن طريق الكليتين يا جماعة. وبما ان خل التفاح فعال جدا في علاج المشاكل بتاعة الانسولين، وزي ما هو برضه كان فعال في علاج مشاكل الانسولين، لان برضه ارتفاع ضغط الدم من ضمن اسباب مقاومه الانسولين. احنا قلنا في عندنا مجموعه من الامراض اسمها امراض مقاومه الانسولين، عاوزين نحفظها مع بعض، من ضمنها طبعا ارتفاع ضغط الدم. كمان في مايو 2013 في اليابان برضه اتنشرت دراسه ان خل التفاح فعال جدا في علاج متلازمه تكيس المبيض. طبعا بيعالج السمنه وبيعالج ارتفاع الانسولين، فبديهيا اي واحده عندها تكيس مبيض او ضعف في التبيض او مشاكل في الدوره الشهريه او الدوره الشهريه غايبه او الدوره الشهريه ضعيفه او الدوره الشهريه فيها مشاكل، بديهيا تستخدم خل التفاح. في 2013 في اليابان اتنشرت دراسه ان خل التفاح فعال جدا لعلاج متلازمه تكيس المبيض. فانا عاوزك لو انت عندك متلازمه تكيس المبيض وتوصف لك السودوفاج او الجلوكوفاج او الادويه اللي هي بتستخدم في علاج مقاومه الانسولين، استخدم معاهم خل التفاح. طبعا كل الدكاتره بتوع النساء لما بيجي لهم مريضه عندها تكيس المبيض والله بيحفظوها لهم، خسي لازم تخسي. رقم 5، دراسة في يناير 2018 في تونس إن خل التفاح فعال جدا في علاج السمنة زي نباتات تانية. فاكرين؟ احنا كنا قلنا هنعمل تجمعات، الشاي الأخضر، الكمون، كل دي من النباتات الطبية. وخل التفاح النهاردة في الدراسة اتعملت في تونس في 2018 إن خل التفاح فعال جدا في علاج السمنة. الدراسة دي في تونس، الحمد لله دولة عربية اهو عملت دراسة عن خل التفاح. فأنا عاوزك لو عندك سمنة، عندك سمنة بطن، عندك كرش، كل يوم الصبح لازم خل التفاح بالطريقة اللي أنا وريها لك النهاردة في الفيديو بإذن الله عز وجل. 2018 في أكتوبر 2018 برضو في إيران
اتنشرت دراسة ان خل التفاح فعال جدا في علاج دهون الكبد، ولانه دواء بيقلل الانسولين. الجماعة بتوع ايران الدور ده قاسوا حاجة تانية بقى خطيرة جدا، قاسوا هرمون التستوستيرون، هرمون الذكورة بتاعك. وجدوا اما انت بتاخد خل التفاح الانسولين بيقل والتستوستيرون بيزيد. انا كنت شرحتها قبل كده في مجموعة من الحلقات، وقلت ان احنا عندنا حاجة زي هرمون الانسولين. هرمون الانسولين اما بيزيد بيقلل هرمونات تانية زي هرمون الذكورة. فخلي التفاح بيقلل هرمون الانسولين، بينزله لمعدله الطبيعي، وبيرفع هرمون الذكورة. عارفين مين اللي بيرفع هرمون الذكورة كمان يا جماعة؟ العسل. كنت شرحتها في الحلقة بتاعت الحيوانات المنوية. فلو انت عندك ضعف في هرمونات الذكورة، او عندك ضعف في عضلاتك، عاوز عضلاتك بقى تكون قوية بقى، هرمون الذكورة بقى قوي وعضلات منفوخة بقى وكده، وتكون بقى تطلع بقى عضلات البطن وكده، لازم يوميا قبل ال3 وجبات الخل مع العسل. يعني الخل والعسل دول يعتبروا هرمون الذكورة بتاعك الطبيعي اللي بيرفعوا انتاج هرمون الذكورة بتاعك. ما تاخدش، اوعى تاخد هرمونات ذكورة من اللي هي موجودة بره الحقن والكلام الفاضي ده. اوعى، ما تجازفش بكليتك. انا شفت والله مرضى عندهم فشل كلى والحاجات دي. ما تجازفش بكبدك، ما تجازفش بجسمك، وما تجازفش بكبدك، لان كل الكلام ده هيتدمر بسبب هذه الهرمونات والنيجاتيف فيدباك اللي بيحصل. في 7 مايو 2010 في اليابان برضه اتنشرت دراسة ان الخل برضه صديق الشرايين، صديق الاعضاء كلها. الدراسة دي بتتكلم ان الخل بيوسع الشرايين فبيأكل الاعضاء، يعني بيخفض ضغط الدم وبيوسع الشرايين فبيأكل الاعضاء، بيأكل الكلى، بيخلي الكلى يوصل لها دم فبتاكل وتشرب، بيأكل الدماغ، بيأكل القلب. الناس اللي عندهم انسداد في الشرايين بتاعة القلب اللي احنا بنقول عليها تصلب الشرايين، الناس اللي عندها مشاكل في القلب، خد خل تفاح بالطريقة اللي انت هتشوفها في حلقة النهاردة، مش هتندم والله، تدعي لي. الدراسة اتنشرت في اليابان في 7 مايو 2010 ان خل التفاح بيرفع من مادة في الدم اسمها NO. المادة دي بتوسع الشرايين، فبالتالي بتغذي الأعضاء بتاعتنا الرئيسية. أو الجزء الثاني من الحلقة بتاعتنا النهاردة هنتكلم فيها ازاي اللي احنا، أو الطريقة المثلى لاستخدام خل التفاح، أو الطرق المثلى لاستخدام خل التفاح. تابعني. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، عدنا إليكم الجزء الثاني من حلقة خل التفاح. في الجزء الثاني من حلقة خل التفاح هنتعلم مع بعض ازاي الطريقة المثلى اللي احنا نحضر فيها خل التفاح. شوف، لو انت ناوي تستخدم خل التفاح لعلاج السمنة، فانت هتستخدم خل التفاح مع الليمون مع المية. الليمون اساسي مع خل التفاح، ما تستخدمش خل التفاح ابدا من غير الليمون ابدا. الليمون هيكسر حدته، يخليك تقدر تستسيغ طعمه، هتقدر تتحمله، معدتك تقدر تتحمله. ما تستخدمش خل التفاح ابدا من غير ليمون، حط تحتها خط. الناس، انا شفت حاجات في خل التفاح دي طرق استخدام خاطئة عجيبة. يعني الناس بتجيب خل التفاح خام وتاخده، دي مصيبة، انت بتولع في المريء. او الناس اللي هي بتستخدم خل التفاح مع مية لوحده كده، لا، خل التفاح لا يستخدم الا مع الليمون. لو انت عاوز تخس، خل التفاح مع الليمون مع المية، دول ممتازين، هيمسحوا لك بطنك، هيخسسوك. ويا سلام، زي ما احنا قلنا، احنا بنعمل تجمعات. في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن الكمون، وقلنا الكمون برضه من النباتات الطبية الفعالة جدا زي فعالية الأورلستات بالظبط في التخسيس. واتكلمنا عن كمان الشاي الأخضر، وقلنا ان الشاي الأخضر فعال جدا ومنشور عنه دراسات إكلينيكية برضه في التخسيس وعلاج السمنة. فأنت عندك الشاي الأخضر، عندك الكمون، ده المشروبات الصحية بتاعتك لو انت ناوي ان انت تخس وتعالج بطنك وتعالج السمنة وتعالج كرشك وتعالجي السمنة اللي هي السفلية من تحت عند الفخاد اللي بتكون بسبب تأثير هرمون الاستروجين. إذن هنا المشروب الصحي بتاعك هيبقى الكمون مع الشاي الأخضر، والخل التفاح مع الليمون مع المية أساس قبل ال3 وجبات زي ما هشرح دلوقتي. أما لو أنت عندك مشكلة في هرمون الذكورة، عندك إلا في هرمون الذكورة، أو لو أنت عاوز تزود هرمون الذكورة عشان عاوز بقى عضلات بقى، وعاوز تتقوى، وعاوز تنزل الجيم بقى وتبني عضلاتك، فعليك وعلى استخدام العسل مع خل التفاح. العسل مع خل التفاح
بيرفع تأثير هرمون الذكورة جدا طبقا للدراسات المنشورة عنه، وهما الاتنين مع بعض كمان بيقللوا هرمون الانسولين بزيادة. وكلما زاد هرمون الذكورة كلما اتعالجت مقاومة الانسولين. طيب بسم الله، هنجيب الليمونة. طبعا المكونات يا جماعة اهي زي ما انتم شايفين، ليمونة، خل تفاح، تمام كده. ويستحسن طبعا خل التفاح العكر عشان تكون بالمذر لاكوب بتاعته اللي احنا بنسميه الخميرة بتاعته، اللي هو بالخمائر الطبيعية اللي فيه. العسل، تمام كده، والمية. دي الاربع مكونات بتاعتنا. ده لو انا هستخدم العسل، انما انا مش هستخدم العسل، انا عاوزه للسمنة يا دوبك، يبقى الليمون وخل التفاح والمية بس. هنقطع الليمونة نصين زي ما انتم شايفين كده. هنعصر الليمونة كويس جدا في الكوباية. أجمل وأخطر مشروب صحي في التاريخ. لا يمكن أنت بتستخدم كده، بتعمل مشروب صحي غير عادي لعلاج السمنة. وأول ما تقوم، قلنا قبل ال3 وجبات، أنت عارف يعني إيه قبل ال3 وجبات؟ يعني أول ما تقوم من النوم لازم، اول ما تقوم من النوم اول حاجه تعملها، طبعا احنا متعودين مع بعض وقلنا حفظناها لكم، اول ما بنقوم من النوم اول حاجه بنعملها ايه يا جماعه؟ بنشرب ميه. وبعد ما بنشرب ميه لازم نعمل بقى الخلطه الفظيعه دي ما قبل الفطار بقى، قبل فطارنا. فتح الازازه بتاعت خل التفاح، نحط معلقتين، اداه واحده، اداه واحد، معلقه صغيره، 2 معلقه صغيره رقم 2، تمام كده. الله، ريحتها جميله. وبعدين الميه بتاعتنا، ونقلب كويس جدا. كوبايه زي ما انتم شايفين، الكوبايه الكبيره دي، ونشرب بالهنا والشفا. ده لو احنا كده عاوزين نستخدمها لعلاج الايه؟ السمنه، وعلاج مقاومه الانسولين، وعلاج الامراض اللي قلنا عليها، وعلاج ضغط الدم. لازم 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 يا جماعه، لازم الفيديو ده لازم كل الناس تشوفه. الفيديو ده اساسي من اساسيات دنيتك وصحتك وحياتك. او احنا عندنا اختيار اللي احنا ممكن نحط العسل، مفيش مشكله، ممكن نضيف العسل حسب الرغبه. لو انت عندك طفل صغير عاوز تخليه بقى ينزل الجيم ويحب الرياضه، ممكن برضه تستخدم العسل. انا معلقه، ولا المعلقه التانية هي برضه، حلي قلب كويس جدا، مفيش مشكله. دي معلقه ستانلس ستيل يا جماعه، مفيش ضرر، تخافوش. انا عارف اللي في ناس كده تقول هو ينفع استخدم الستانلس ستيل مع العسل؟ ينفع. هو طبعا المعلقه الخشب احسن مليون مره، ولكن مفيش معلقه خشب الستانلس ستيل تقوم بالواجب، مفيش مشكله خالص. ما تكلكعهاش. الله، رائع، طعمه جميل جدا، جميل. انا استمتعت وانا بشرب والله. حسيت حموضه بتاعت عسل الخل التفاح. الليمون بيقتل الحموضه وبيقتل الريحه وبيقتل، خليك تشرب المشروب ده وانت حاسس براحه. استمتعت والله، استمتعت وانا بشرب من المشروب ده. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه، وما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذيه العلاجيه. وما تنساش كمان ان انت تبعت الفيديو ده على الواتساب لكل احبائك، خاصه اللي عندهم مشاكل مرتبطه زي ما احنا قلنا بالامراض اللي بيعالجها خل التفاح في اول الحلقه. وما تنساش تبعته على الجروبات بتاعه الفيسبوك، وما تنساش تبعته على الجروبات بتاعه اللي هي الواتساب. ما تنساش تبعته او تشيره على صفحتك على الفيسبوك.
اشوفك على خير. شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.